السلام عليكم. معكم محمد ابراهيم. في هذا الفيديو غادي نكملوا السيري ديال لارافيل فواياجي. الوغ غادي نخدموا على لا بارتي كونتاكت. لا ديرنيير فيديو كنا شفنا وكيفاش كرينا لو بريك، كيفاش كرينا لو موديول او نيفو ديال لارافيل فواياجي دو جيستيون دو كونتاكت. في هذا الفيديو غادي نخدموا على لا بارتي فون ترند، وبالتالي غادي نكرييو لو مو فورمولير دو كونتاكت اي اوسي دوطخ شوز. واجدين؟ يلا بسم الله على بركه الله. اول حاجه غادي نمشي نشوف واش ديجا عندي اون فيو اللي غادي تكون او نيفو ديال لو سيت. نورمالمون وي كاينه، هي اللي كنا درنا في لا بروميير فيديو ولا في لا دوزيام فيديو، ها هي. دونك غادي نمشيو ونشوفوا شنو السميه ديال هاد لا فيو، هي غادي نخدموا عليها بيان سور. الوغ غادي نحاولوا نحلوا لو بروجي ديالنا بيان سور في ليديتور دو كود. انا تنستعمل فيجوال كود ستوديو. دونك هذا هو فيجوال كود ستوديو. غادي نحاول، دونك انا تنخدم معكم، ما تنديرش لو مونتاج، نخدم معكم اون شو. ما بقيتش ندير لو مونتاج لان ما عنديش الوقت، وراكم تتسناو ان لايف غادي يكون ان شاء الله مع السعود. الوغ غادي نمشي للريسورسز فيوز، وعندنا ديجا واحد لا فيو سميتها كونتاكت دوت بليد دوت بي اتش بي. مزيان. الوغ غادي نحاول نبدل شي شويه في هاد لا فيو. غادي نديرو مثلا واحد لا بارتي اللي غادي يكونوا فيها يكون فيها كيكوز انفورماسيون بحال نيميرو تليفون، لادريس ميل اي اوتر. و دوزيام رو غادي يكون فيها دو كولون. الكولون الاولاني غادي نديرو فيها الجوجل مابس، ولا دوزيام غادي نافيشيو فيها ان فورمولير اللي غادي نتريتيو. دونك غادي نزيد هنايا ان رو، اون لين رو، وسطها بون غنبدل بلاصه لارافيل بليد، غادي ندير غير اتش تي ام ال باش نقدر نبينيفيسيي من لي فونكسيوناليتي ديال الايميت. الوغ نديرو هنايا اتش تي ام ال، كليكون سور اونتري. فوالا دابا تيمكن ليا نستعمل ايميت. الوغ قلنا رو غادي نجينيري رو. فوالا وسط الرو غادي ندير دو كولون بور لو مومون، اولا 3 اللي بغينا. الوغ ندير 3 كولون. دونك غادي ندير كول مثلا ام دي ديالاش ديال 4 باش يكونوا 3. دونك هادشي كله فوا 3 ها هما. الوغ لا بروميير ندير فيها نيميرو التليفون مثلا، بلاصه ولا نديرو واحد الاتش 2، وهاد الاتش 2 نديرو فيها نيميرو التليفون. نديرو بلاص 2 1 2 6 5 0 3 0 3 3 15. Alors la deuxième نديرو فيها l'adresse email h2 Ibrahim Dev. هذا هو l'adresse mail ديالي. بيان سور الا كان شي واحد باغي يصيفط ليا شي كادو بار ميل، ما كاينش كادو بار ميل. alors غادي نجي هنايا في الرو لا troisième row. alors troisième row نديرو فيها جوج ديال لي ديفيزيون. لا ديفيزيون الاولى غادي تكون ام دي 6 multiplié fois 2 وعطيني جوج. alors la première غنخليها pour Google Maps، ولا دوزيام غادي ندير فيها un formulaire de contact. alors formulaire de contact بوسكو ديجا عندنا ليكستنسيون اللي تقدر تجيري البوستراب. دونك غادي ندير B4-26 وغادي ندير هنايا form group text. دونك غادي ندوبليكي هاد الفورم جروب. قبل ما ندوبليكي الفورم جروب بيني وبينكم خاصنا يكون عندي ان فورمولير. ندير فورم هو ونسدو لو فورمولير، نديرو لا فيرميتور ديالو لتحت. دونك ناخد هاد لو تاغ لا فيرميتور ديالو نجيبوه هنايا تابولاسيون، وغادي ندوبليكي هاد لو كونتوني ولا هاد الفورم جروب على هاد لي ديفيزيون. alors غادي ندوبليكي الاولى لا بروميير درناها بور لوبجيكتيف، الثاني بور لو ايميل، الثالثه غادي نديرها بور باردون، الثالثه غادي تكون بلاصه انبوت عادي دو تيب تكست غادي يكون تكست اريا. alors غادي نحيد هادشي هذا اللي كاين هنايا وغادي نديرو تكست اريا. تكست اريا حتى هي خصنا ابليكي عليها اون كلاس اللي هي الفورم كنترول. alors كلاس اوكي تري بيان. الوغ تقدروا تخدموا على الفور بيان سور. هادشي هذا اش تي ام ال، ماشي فيديو ديال اش تي ام ال وماشي توتو ولا فورماسيون ديال اش تي ام ال. الوغ خاصكم ضروري تليو الفور مع الاي دي ديال شاك انبوت. دونك هادشي هذا راكم تتعرفوا ليه تري بيان.
غيبقى لي لو بوطون. الوغ بوتن، الوغ نجي هنايا ندير ان بوتن ابليكي عليه اون كلاس اللي هي البي تي ان، ابليكي اون كلاس اللي هي نديرو مثلا اون بلو دونك بي تي ان برايمري، وغادي نحاولو نشدو الويتشو طونتي. الوغ نديرو البي تي ان بلوك generate. الوغ هنايا بلاصة بوان دانتيروغاسيون خاصني ندير بوان. الوغ نجينيريو هاد لو كونتوني اللي درت هنايا. فوالا ها هو لو بوطون اش غادي ندير فيه مثلا داخل. ديجا عندنا بوتيتر الفونت او سون بوتيتر وي بوتيتر نو، مبقيتش عاقل. الوغ ندير هنايا غير اجوتي، ما عرفتش واش نكتبو بالفرنسي ولا بالانجلي. بون غنكتب غير اجوتي ونشوفو ديك الساعه اشنو غادي يبان. الوغ انا جو بريفير نكتب بالانجلي اد، وبلاصه هاد لي سمول غنحيدوهم، ما نديرو بيهم هاد لي ديفيزيون. الوغ الاولانيه غادي نكتبو فيه، نكتبو هنا ونكتبو هنايا ونكتبو في النيم ونكتبو في الاي دي. اش غادي نكتبو نورمالمون؟ نكتبو اوبجيكتيف ولا اوبجيكت. لا دوزيام غادي نكتبها ثاني. الوغ كيفاش تندير هادشي؟ تنوريك على الت وتنكليكي بلا سوري اولا بالبانيل اللي عندنا ديال لا سوري اللي كاينه في الاورديناتور بورتابل، ومن بعد تنكتبو داكشي اللي بغينا. الوغ هنا بلاصه لابيل غادي ندير ايميل. باي باي. اوكي بسمة اجيش علي الضو يلا. et après غادي نجي هنايا وغادي ندير ميساج لا ميم شوز. غنكليكي على الت وهنايا وفي النيم وفي الاي دي غادي ندير ميساج ولا ميساج. تري بيان. دونك هادشي خاصو يتقاد بيان سور. نمشيو نشوفو الريزولت، نشوفو هادشي كيفاش غادي يبان. نزيدو قبل ما نشوفو الريزولت نزيدو لجوجل مابس. راه نمشيو لجوجل مابس ومن بعد غادي ندير انتيغري اون كارت. الوغ ناخدو موين. الوغ كوبي هاد لو كود ولا هاد الاي فريم وغادي نانجيكتيها في لا بروميير ديفيزيون ديال لا دوزيام لين على لا دوزيام رو. اوكي مزيان. الوغ غادي نمشيو دابا نشوفو الريزولت، نشوفوه كيفاش تيبان عندنا هادشي هذا. الوغ باش نمشيو نشوفو كيفاش تيبان يسوفي انني نمشي لاباج كونتاكت. الوغ غادي نكليكي اونكور اون فوا. فوالا دونك كنحيد هاد لو كونتوني اللي كاين هنايا. الوغ هاد لو كونتوني فين كاين هو هذا. نحيد هاد لا ديفيزيون كامله هادي من جهه، وغادي نقص شي شويه من لا طاي ديال جوجل مابس. الوغ على بلاصه انني ندير هنايا 600 ندير غير 500 في الويد. اوكي دونك غادي ندير دابا ريفريش ونشوفو الريزولت، نشوف هادشي اللي درنا واش مزيان ولا لا. الوغ بون عندنا لا ديفيزيون الاولى خاصها تستيليزا اكسيتيرا. دونك هذا سير كما قلت لكم ماشي درس ديال HTML و CSS. دونك لا دوزيام ديفيزيون فرقنا على جوج، هنا جوجل مابس وهنايا ان فورمولير دو كونتاكت. الوغ بغيت اون فوا دابا نعمر يجي نامبورت كيل فيزيتور لو سيت ويعطيني هنايا لوبجيكتيف والايميل والميساج ويكليكي على اد ولا اجوتي، اوتوماتيكمون غادي تونغيسترا عندي في الباك اند ولا في لو سيستيم ديالي هاد لو كونتاكت. ممكن لي ندخل بيا لو باك اند ونقدر فيزواليزي هاد لو كونتاكت. الوغ اللي مشينا للباك اند بلوغ ادمين غيطلب لينا اللوغين مود باس، نعطيو اللوغين مود باس باغ ديفو تيكون admin دوت كوم والمود باس هو باسورد. غنكليكي على كونتاكت. بور لو مومون ما عندي حتى شي كونتاكت، ما كاين والو، هي فيد. دابا غادي نخدم على هاد لا بارتي هادي، هو انني اون فوا نعمر لو فورمولير او لا يعمر لو فيزيتور لو فورمولير يدار لا سوميسيون ديالو في السيستيم. الوغ كيفاش غادي نديرو لهاد القضيه؟ اول حاجه غادي نجي لهاد الفورم، وهاد الفورم غادي نعطيه دابا واحد اليو ار ال اللي غيتغو ديريجي ليه لوقيته ملي غيكليك على سابميت. الوغ لو بوطون باغ ديفو الا ما درتوش لو تيب ديالها راه تيكون دو تيب سابميت. الوغ يو ار ال اللي غادي ندير هنايا هو سلاش مثلا كونتاكت. اوكي و باغ ديفو الا ما موسونيتيوش هنايا
لا ميثود تكون بوستر. من الاحسن تمونسيونيو لا ميثود وردوا بالكم 4 مرات تكتبوها بلا لونغ فرونسيز ميثود سون او في الاخر. لا نديرو بوست. من بعد غادي نمشيو دابا لو سيستيم دو روتاج اللي هو web.php وغادي ناجوتي هنايا اون نوفيل روت. الوغ كونترول سي كونترول في. الوغ لا روت اللي عاد دابا كرييت هي كونتاكت. ديجا عندنا اون روت كونتاكت بوتيتر ها هي. دونك غير هادي بالكيت وانا دابا غادي ندير البوست لانه لقيت ملي غادي نبغي نبيرسيستي اولا نونجستري غادي نونفوي لو فورمولير فيا لا ميثود بوست. دونك تنقول لي هنا بغيت نوتيليزي البوست وبالتالي ميم سي عندي لا ميم روت مي افيك لي دو ميثود ديفيرون ديال HTML ديال HTTP باردون. دونك بغيت ديكلونشا ليا لا ميثود ستور. الوغ غادي دابا نمشي نكريي هاد لا ميثود ستور وسط سايت كونترولر دوت بي اتش بي. غادي نجي هنايا نديرو public function store وهنايا غير خصني نريكوبيري لي زانفورماسيون فويي فيا لو فورمولير. الوغ باش نريكوبيري لي زانفورماسيون فويي فيا لو فورمولير تنستعمل واحد لا كلاس سميتها request. هاد لا كلاس هادي غادي انستونسي منها ان اوبجي نسميه حتى هو request. غير هاد المره غادي يكون باش مكتوب يكون مكتوب بالباسكال او باردون بالكامل كيس. اوكي اش غادي ندير ابخي؟ بون هاد لا كلاس هادي خاصها تكون ديجا انجيكتي عندنا الفوق. ها هي request دونك سا مارش. الوغ باش نريكوبيريو لي زانفورماسيون فيا لو فورمولير اشنو خاصو يدار؟ الوغ هنا تنحاول ما ندخلش في لي ديتاي ديال لارافيل ولكن اللي خاصكم تعرفوا بان ميمكن لياش نتريتي ان فورمولير فيا لارافيل الا كان فيه واحد لو كود او لا واحد توكن. الوغ باش نجينيري داك التوكن في هاد لو فورمولير خاصني نستعمل واحد ديريكتيف في البليد. الوغ غادي نرجع للكونتاكت دوت بليد دوت بي اتش بي وغنمشي لو فورمولير ديالنا وغادي نزيد هنايا واحد الديريكتيف اللي تيجينيري داك لو توكن لو اس اس ار اف. الوغ داك لو توكن اولا داك الديريكتيف سميتو ات سي اس ار اف. هذا سي ان ديريكتيف اللي تيجينيري ان توكن. الوغ غادي نتاكدو. غادي نمشيو دابا لو فورمولير ديالنا نديرو ريفريش. دابا غادي نانسبكتي لو فورمولير. شوفوا معايا ملي غادي نانسبكتي لو فورمولير غادي تلقاو بان كاين واحد لو انبوت دو تيب هيدن تزاد اوتوماتيكمون في الفورم. الا ما كانش عندي هاد الانبوت اللي فيه هاد لو توكن راه ما يمكن لياش نتريتي لو فورمولير فيا لارافيل ولا سيمفوني. دونك هاد لو توكن هو اوتوماتيكمون هذاك لو ديريكتيف ديال ات سي اس ار اف اوتوماتيكمون تيجينيري هاد لو انبوت وتعطيه هنايا ان توكن. مزيان دونك لو توكن عندنا كلشي سا مارش تري بيان. غادي نحاول نشوف واش ايفيكتيفمون تن اكزيكوتي اولا تاكزيكوتا لا ميثود ستور وغنشوفوا كذلك واش ايفيكتيفمون تنقدروا نريكوبيريو كاع لي زانفورماسيون فويي فيا هاد الفورمولير. او باش نديرو هاد القضيه غادي ندير واحد ريتيرن. على هاد الريتيرن ديالاش ريتيرن ديال ديك لا فاريابل هي ريكويست وفيها باغ ديفو اون ميثود هي all. هاد لا ميثود all هاد لا ميثود all تتريكوبيري كاع لي شون و لي فالور ديالهم ديال لو فورمولير انفويي لهاد لا ميثود. الوغ غادي نمشيو نتيستيو هادشي هذا. غادي ندير ريفريش ومن بعد غادي نكتب هنايا ندير my object my email وندير هنايا my message ونشوفو results. نكليك على اد اوتوماتيكمون خاصو يتغوديريجا فوالا وتطلع لي هنايا لي زانفورماسيون توكن هو الاوبجيكت والايميل اون ذم بيسز. دونك هادوك لي زانفورماسيون هما اللي بغيت بالضبط. نايس تري بيان. نرجعو. الوغ شنو بغينا حنايا من هاد لا ميثود هو انها تبيرسيستي لينا شنو بالضبط بيرسيستي لو كونتاكت. تري بيان. الوغ باش نبيرسيستي لو كونتاكت خاص ضروري ما نكون تنامبورتي لا كلاس كونتاكت. Alors la classe contact باش نامبورتيها il suffit انني نجي ندير هنايا فيرغول اب اونتي سلاش. هاد لا كلاس هي لو موديل اللي تجينيرا لقيتها مكرينا لا تابل فيا لو بريد او لا فيا لو لارافيل سام لارافيل فواياج باردون. دونك هي هادي غادي تلقاوها في لاربوريسونس لو دوسي اب هي كانت ديجا جينيرات. مزيان
دونك امبورتيناها. ما تنساوش انكم ديروا اب افيك ان ماجيسكول اللي تسمى نيم سبيس، وهنايا هاد بلاصه سلاش غديروا الاونتي سلاش. مزيان. دونك امبورتي دابا لا كلاس اولا لو موديل ديالي هو اللي غادي نستعمل. غادي انستانسيون منو ان اوبجي. الوغ لوبجي غنسميه كونتاكت من كونتاكت. بيان سور هذا سي لو كونستركتور سانتيتيزي ديال le modèle ou la classe contact. Alors par défaut, on dit la base de données un champ smicho object. Il va recevoir l'information depuis request. Alors d'où la request input وهنايا السميه اللي كاينه عندنا في الفورمولير هي يعني عاوتاني object. غادي نحاولوا نديرو توجور لي ميم écriture باش ما نتلفوش. Alors هنايا غادي نكتب بلاصه اوبجيكت غادي نديرو ايميل، وهنايا بلاصه اوبجيكت غادي ندير ميساج. هادو هما لي زانفورماسيون اللي تنستوكيو في لو موديول كونتاكت. alors ميساج ها هي. من بعد اشنو غادي ندير؟ غادي نبيرسيستي. alors كاين هنا ان بروبليم. وي ايفيكتيفمون هادي ديالاش بون هنا خاصني دولار. Voilà, tout va bien. D'abord, on va persister. Alors, pour persister, il suffit de dire contact save. Très bien. Je suis pour result. Et Allah. Allez, bismillah, la barakatillah. Alors, on va enregistrer une information. On va enregistrer. On clique à la add. Si on trouve le backend, on va refresh. Look. Alors email object message وهنايا كاين عندي غير created art. علاش؟ باش نشوفوا في لاباز دو دوني اش واقع، واش انغوجيسترا هاد لو كونتاكت او لا. alors لاحظوا معايا الاوبجيكت الايميل اند ميساج ما تخادوش اون كونسيديراسيون. علاش؟ نورمالمون غادي نشوفوا اشنو درنا في لو كود. بوتيتر درنا اون ايرور. alors request object email message واش هادو هما لي نون اللي درت او نيفو ديال contact.b.php. alors le problème moi n'exceptons en majuscule. Alors c'est très sensible à la case. Les names تكتبوا بماجيسكول في la première lettre. donc من الأحسن أننا نكتبوهم en minuscule. bon هنايا e minuscule. بالنسبة للobject la même chose نديرو هنايا o minuscule و la même chose pour message. alors شحال من واحد غيطري ليه هاد البروبليم وغيمشي يبدا يقلب في stack overflow sachant que le problème باين ولا solution باينه. دونك غادي نمشي لا باز دو دوني. effectivement غادي نمسح هادشي اللي درنا. alors غادي ندير supprimer la ligne اوكي ونعاود encore une fois نرجع لهنايا ونenregistrer à nouveau. نديرو هنايا my object 1 نديرو هنايا my email 1 and my message 1. cliquez sur add. شوفوا الريزولت في الباك-end. refresh this. et voilà le mail ها هو تيبان، l'object تيبان، الميساج تيبان، created at وقتاش تكريا بالضبط. ولا درت الفيو غيبان لينا حتى الابديتد ات لان خليتها انايا في الشو اللي عقلتو. ها هو الايميل اوبجيكت ميساج كريتد ات اند ابديتد ات. وحتى يمكن لكم حتى ديروا لا موديفيكاسيون الايديت اكسيتيرا. لا سوبريسيون ايفيكتيفمون يمكن لكم حتى هي ديروها. بون يمكن لكم ديروا نابورت كيل اوبيراسيون فيا هاد لارافيل فواياجي فريمون تري سوفيستيكي. بيان سور حتى هو عنده دي ليميت ماشي ما نقول لكمش راه اوبن يعني يمكن لكم ديروا بيه اي حاجه وي مي كاين شي حوايج اللي ما تقدرش ما ديروهمش. دونك نتمنى تكونوا فهمتوا مزيان هاد القضيه اللي خدمنا عليها دابا بارتي كونتاكت وكيفاش يمكن ليا نكري ان موديول كيفاش يمكن ليا نتعامل معاه وانتركونيكتي مع لو فرونت اند. باقي حاجه واحده اخرى اللي غادي نزيد وهو ان اون فون اونغيستري نديرو ديريجا فيغ لا ميم باج كونتاكت اون افيشي ميساج اللي هو فلاش ميساج. alors il suffit انني نرجع la méthode store après l'enregistrement ندير واحد الريتيرن. هاد الريتيرن غادي ندير فيها raw direct
direct to لا روت اللي هي سلاش كونتاكت. هنا اوتوماتيكمون غادي يستعمل الجيت وبالتالي غادي تغو ديريجا فيغ لا فيو كونتاكت. ونقول ليه هنايا ويد واحد مثلا واحد لو ميساج الوغ نسميه ساكسس و لو ميساج ساكسس غنقول ليه مثلا this contact is saved. دونك دابا غادي نحاول نمشي لفين عن contact dot plate. غادي نافيشي مثلا او دو لا باج. نقدروا نديروا واحد الرو هنايا رو وهاد الرو نديروا فيها اون كولون ام دي ديال مثلا 6 ونابليكي عليها الام اكس اوتو. ومن بعد نديروا هنايا تكست سنتر باش يجي داكشي في الوسط. ومن بعد نديرو هنايا alerts une division فيها une classe alerts une autre classe اللي هي alerts alerts danger pardon success. هنايا داكشي داز مزيان. alors success ونافيشيو فيها داك لو ميساج. alors avant de tout ça خاص هاد لا ديفيزيون ما تكونش باينه الا اذا كان ديك لا فاريابل اكزيستون. دونك غادي ندير هنايا une condition if success كاينه اون فاريابل سميتها success نديرو هنايا بوين فيرغول. alors نسد لا كونديسيون and if وهنايا الا كانت افيشي بيان سور لو ميساج اللي كاين عندي وسط لا فاريابل success اللي هي اون فاريابل دو سيسيون لا دوري دو في ديالها اون روكيت HTTP اسمها الفلاش ميساج. دونك نمشيو نتيستيو هادشي هذا اللي درنا دابا واش سا مارش او نو. غادي نرجع ندير ريفريش لهاد لاباج. هنايا كاينه اون ايرور undefined success. Alors le problème اللي كاين هنايا هو ان هذيك سي اون فاريابل دو سيسيون وانا نسيت ما كليكيتش ما درتش واحد الهيلبر سميتو سيشن. غادي نحيدو هاد الدولار وغادي نستعملو هيلبر اللي هو سيسيون وغنعتبرو بان هذا سي اون شين دو كاركتير. فوالا لا ميم شوز هنايا غادي ندير سيشن. دابا غادي يخدم ان شاء الله. غادي نمشي نديرو ريفريش لاباج. شنو بالك واش غيخدم ولا لا؟ دونك لحد الان ما نفرحوش لان خاصنا نشوفو الريزولتس. الوغ غادي ندير مثلا ماي اوبجيكت تو تري ماي ايميل نديرو الايميل ديالي. هنا نديرو this is my message add look the results this contact is saved. donc ça marche très bien. هاد le contenu ou هاد le message c'est نعتبرو comme une flash message. la durée de vie ديالو une seule requête HTTP. لاحظوا une fois غادي نريفريشي لا باج ما غاديش تبقى تبان. اوكي دونك هادشي اللي وصلنا ليه مزيان très bien. la question qui se pose maintenant supposons que je suis un client وقلت لكم بغيت انا هاد النيميرو تليفون ولا ادريس ميل وهاد جوجل مابس بغيت نتحكم فيهم غدا ولا غدا نبدل لانفورماسيون. alors في هاد لوكا ما يمكنش لانهم محطوطين في جي. كيفاش غادي يمكن لي نديرهم الا كنت غنخدمهم بالوورد بريس ولا دروبال؟ alors في هاد لوكا سوا كنتو غديروا ان فيشي اكس ام ال سوا كنتو غادي تكريو اون باج او لا اون باردون سي با اون باج مي اون تابل في لا باز دو دوني او لا تعتبروهم كوم دي بوست كاتيجوري اكسيتيرا. alors في هاد لوكا هذا ان شاء الله غادي نشوفوا الحل في لا بروشين فيديو. هنا كاين واحد الحل اللي هو تري سوفيستيكي كيفاش يمكن لينا نكريو دي هيلبر كيفاش يمكن ليا نكري دي فاريابل وندير لو كونتوني نتحكم فيه كيما بغيت من لو باك اند. لا بروشين فيديو ان شاء الله غادي نخدموا على السيتينغز. الا كانت عجبتكم لا فيديو دعمونا بلايك. الا كنتي اول مره تشوف لي فيديو ديالنا تابونا في لاشين باش ان شاء الله يوصلك الجديد وبارطاجيو بحال هاد الفيديو باش كلشي يستافد. كان معكم محمد ابراهيم. الى لا بروشين. السلام عليكم.